www.3nazi.com. وقلت أيضا من ذات القافية الصعبة: الورد من قاع الصبخ ما تجثه، ولا ظن بالصبخة تجوز الحراثة، والهلب ما حاز السبق لو تلثه، والطير ما ظن يتصقر بغاثه، والقبس لو ضبضب طلاله ودثه، ما سيل القاع الجلد والدماثة. الطعس عصوف الهبايب تكثه، وحيد الجبل راسي صعيب اجتثاثه، حبل السمن لا تحتزم فيه كثه، ولا تعتزي بلي جداها الشراثة. من زان طبعه للمكارم يحثه، ومن خاب العليا يقلك تراثه، انجح وغث لي نجاحك يغثه، وخلك تكيده للحسد والخباثه، حاسدك ضدك سم حقده يبثه، لو كنت له مثل الخلاص بشثاثه. وش عاد لو هو لك تبسم بلثه، لي شافك بنعمه تزاود غلاثه، ومن راد علمه كل منصف ينثه، عليه تطليق الردى بالثلاثه، ومن طاب جده لا يفاخر بجثه، يرقل على ما دام مجده وراثه. تحت الثرى صارت بوالي ورثه، ولا عاد بالعظم الرميم استغاثه، ولي تدنى للعلوم المعثه، امجاد جده بوسط الرمل داثه. ولي عن الماجوب تكثر علثه، عقل جدود وضاع ماضي تراثه، هذا الزمان اللي استفرس شبثه، وصار الفخر المروجين الحداثه. وقلت.